قلت وجه على الليان، تعالي حبيبتي ما عليش بيها، أنا أقلك رائد ما يفيد يجلك، تعالي شوفي بغلاوات منطقتنا غير موتة إلا بشدة. ليان حلفي والله لك أنا أبشي طين على البغلاوة، خذها وروح ببيتي العزيزة السليمة اللي ما أحلف بيها كذب، لك هم غير يموتون واحدهم يقولون عبالك وراك الترك. كنت أحكي وأنا أتخيل ابن جوارينا عبوسي المضيوشي اللي شعبه نص دهن ونص الثاني جب ولاطش على قصته، عبالك واحد تافل عليه وموقفه. لا الأخ ما قاعد راحة يسوي بشعبه حركات، يوم مسوي مثل غنى القنفذ واليوم مسوي مثل الديك، وباكر الله يعلم شو يسوي. قصتني فاطمة وهي خربانة ضحك حتى يرتاح قلبي غيرت الموضوع. ما أريد إن يحكي برائد إيه ليان كم عمرك؟ أنا 18 تاركة سنة، أشوفك تعرفتي قبل على حاله أثار الطيور على أشكالها تقع، حتى الأخت اللي يمك أكبر منك بسنة، وأنتوا وش قد أعماركم؟ أنا وفاطمة 17 سنة. صرنا نسولف بكل شي، كانت ليان بنية جديدة حبابة نوعا ما، بعدنا ما نعرفها بس هواية تدلع. صار وقت الحلة وطلعت مثل كل يوم أطلع أول وحدة بلهفة حتى أشوف رائد، وفعلا خطية كان واقف وينتظرني، سلم علي من بعيد وأنا ابتسمت ونزل من سيارته، كنا اكتفي بس بالسلام وتبادل النظر من بعيد حتى نتجنب الحكي. اجى الخط ودعته وهو راح، صحيح كنت أشوفه بس دقائق لكن كانت كفيلة بإسعاد يومي كله. وصلت لمنطقتنا ونزلت من الكية، وكالعادة جهال المنطقة حابقين الجو بالصياح ويركضون حفاي. كنت تعرف مجموعة أولاد صغار كان راسهم واحد اسمه علاوي، هذا علاوي كلش وكه يذكرني بواحد بجوان اسمه قاسم، ما أعرف ليش كل ما أشوف علاوي يجي على بالي قاسم. كنت أمشي وشفت علاوي لازم بنية صغيرة من شعرها ويحكي عليها وهي تبكي، ضحكت ذكرت نفسي قبل، غيرت اتجاهي ورحت عليهم. هاي شنو علاوي ليش هالشكل تضرب بالبنية الصغيرة؟ علاوي أجلح أملح خلي تولي تستاهل خطية ليش؟ كنا نلعب وسيارته بالزبالة دتها وجالي ورا، زين ما سحقتها ركضت أنا وجريتها بسرعة حي من ورا السيارة، زين ما دعمتها السيارة فتح واجبي، زين ليش هالسيدة تضربها؟ أحسن حتى بعد ما تعيدها وتفتح عينها عدل وما تصير فاهية. رجعت بوعد على حال البنية شعرها منفوش والخدود حمر، خربت من الضحك الله يلعن ابليسك على عمي لو تاركها ملعومة، هو أحسن من هاي الذلة لاعب وخلقتها طوب، وتقول نقلتها زين كمل جميلك لو هي جنيات الوكاحة تمشي بدمك. حكى باعتراض وذا لا تقولين علي وكه، لا استغفر الله حشاك شيخ الله أنا الوكحة، أنت مو وكح أنت زعيم ما في على الخفيف. إيه هو هذا اللي قلتي عليه، أنا كلش أضوجهم ينصحون علي علاوي الوكح. ها يعني الضوج من اسم علاوي الوكح مو الضوج من زعيم المافيا. احكي وياه وقولوا أبوه لازم أحلقي لا أضحك على منظره، كان منظره ويحكي وياه عبالك واحد شبير انتبهت عليه يحب يكبر نفسه عادي. أنا استغليت هاي النقطة، ما شاء الله تدري على وانت كبران، نفخ صدره ورفع كتافه ابن الوالد ومصدق روحه، وهو قال له هو كله خلق بعمره 9 سنوات، أدري أنا كبير وشوي قصير طولك. انفجرت من الضحك على كلام ابن الذين قصفني. شوف حظي هذا حتى هذا الفص ما يعيوني طولي. أيوب بما أن أنت كبرت تعال شيل جنطتي ووصلني البيت أريد أحكي وياك وإحنا نمشي. خطية ضرب إيده على صدره وقال صدق كذب تنطيني إياها خلي أشيلها عنك على كيف ويان طرزان أخذها ومشي مني ومشينا سوية وقعدت أحكي وياه ووصي ما يضرب البنات ويصير حباب، هو يقول لي أنا ما لهم أنا أدبهم أبو لسان ما يطيب روحه. وصلت يم باب وأخذت الجنطة من علاوي بنفس الوقت أخذت منه وعد بعد ما يضرب البنات. ومن هذا اليوم بدأ صداقتي ويا علاوي جهة المنطقة، وصرت كل ما أنزل من الكي ألقاهم منتظرني براس الفرع أضحك بحيث من أحلى من المدرسة المنطقة كلها تعرف بهدى. وصلت كان علاوي ياخذ الجنطة مني والبقية يمشون يسولفون وياي، حش عبالك جاي يسفوني مو جاي يوصلوني، وانا مندمج وياهم اسولف، وهذا ينطيني شبس وهذا اللي ينطيني اليسرة بس اقوى واحد بهم مهدي ما لقى في ينطيني اياه اله شال دعوله خبزة وانطاني اياها، هاي اغلى وحدة بالدعاوى. هم صحيح صغار بس كانت عندهم مصداقية ونقاوة بتصرفاتهم، ما يمتلك الرجال الفوق اللي هو بابا. وصلت البيت وسلمت عليهم، دخل الشيخ الضحى قاعدة ويا صديقتها شهد اللي كانت وياها بالمدرسة، جاي تسلم عليها، سلمت عليها وفتت للغرف. اليوم شيء ما راحت تداوم
بالمستشفى بعد ما قعدت يومين بالبيت ما داومت بهم عناد ويا بابا اللي قعد ثاني يوم المشكلة وجهه ما يقص السيف وانه فوقها هو ابو الراهي شاف شيء ما حكى شيء وبيومها اجى عمو امجد لان بيبي دزت عليه سليمة شوف يما امجد اريد اليوم تسوي لي حل الاثير وبناته شنو ذنبي مرجفني كل يوم بالليل هو وبناته يتعاركون وانا لا بيه ولا عليها ارتفع عن السكر عمو قاعد يحشو يا بابا يعني هسه افتهم انت ضربت شيء ما على مود تجاوزت عليك لو على مود اخذت من راتبها ضربت على مود الراتب والتجاوز ما يصير تسوي هالشكل ويا البنية هي ما بعد الغير بس حقها هي جاي تنطي راتب انا جاي اصرف عليهم شنو الجديد اللي خلاها تغير رايها شيء ما عمو صحيح ينطينا مصرف من الراتب بس بطلع اروح يلا يقطعهم علي تقطيع ويقوم يتهرب من اجي اطلب منه فلوس الملابس او مستلزمات البيت فانا قلت انطي نصه وانا اخذ النص وانا الي والخواتي ندبر بها امورنا هو خليه ياخذ الفلوس بس إله وما راح اطالبه باي شيء بعد امجدها خوش حكي ايش قلت بابا قال له مستحيل تنطيني الراتب كله وانا اقسمه شيء ما لا خلاص انا اداوم بعد الدوام بعد ما اداوم لو توافق على شرطي لو اقعد وانشب بالبيت وانت حالك حال اي اب تشتغل وتصرف عليهم اما امجد حكى ويا بابا وقال له انت ليش ما تحاول ترجع تدور على شغل بابا قام يبكي بوجه الله ويقول له حاول دورت على شغل بس ما حصلت امجد لعد اذا حكي وبيك مجال تلتزم بشغل خلي ادور لك انا همين على وظيفه بلكي اشوف من جماعتي قراباتنا بابا هم طرى ويشتغل ويتشرط يعني ما لاقي شغل وتشرط يقول كون يلقى وظيفة على مزاجه ما بيها أي تعب وعلى راحته يروح شو وقت ما يعجبه يرجع بعد ما خلص الكلام عمو أمجد راح وما قدر يخلي بابا يتراجع عن قراره وظلت شيء ما يومين ما دامت وبابا عرف وقام يحوم ساعة يغلط ويسب ويهد عليها وساعة يقول لها ما غصبا عليش ترجعين للدوام شيء ما شو تريد تسوي بيسوي أنا بعد ما أهتم كثر الدق يفك اللحم كانت تحكي وهي لازمة أطراف شعرها المقصوص وكأنما تتذكر بس هو تعب وياها شيء ما يوم ثاني مشكلة عدلت قصت شعرها بمساعدة ضحى وصاب شعرها يوصل لحد ركبتها هي هدى تدري يخبل عليها وانتي وجهك دائري بنت الذين طالعة إلا بشدة بعدها بابا استسلم موافق على شروط شيء ما وهي اليوم رجعت للدوام بالمستشفى وبهذا اليومين اللي قعدت بها بالبيت اتصلت على رباب صديقتها تاخذ لها اجازه بدون علم بابا ورباب سالتها شنو شبيش ليش تاخذين اجازه شمال قعدت تحكي لها عن اللي صار بها وشلون بابا ضربها رباب كون الله يكسر ايد المدها عليك تعاي قبل لا انسى تدرين صاحبنا الحجر اليوم قاعد يحوم كل ساعه يسال عنك شيء ما سكتت ما جاوبتها لان ما حكيت لرباب عن موقف البيت وياه والبارحة رباب اتصلت على شيماء حتى تأكد عليها ترجع الدوام لأن خلصت الإجازة هن بس يومين شيماء إن شاء الله باكر أداوم بس ادعي لي اليوم راح أحاول ويا الوالد آخر محاولة بلكت يوافق على الشرط وفعلا راحت شيماء وحكت ويا بابو هو بسرعة وافق لأن الظاهر الأخ مزنوق ومحتاج فلوس قضى طول عمره يحتاج الفلس كنت أنزع ملابس المدرسة ودخلت ضحى وجهها أصفر ها صديقتك راحت له بعدها هي راحت تسوها شنو شبي وجهك ما بي شي بعدين احكي ليش مو تحكي ما اقدر بيده تحوم فوق راسه كنا نحكي وشي ما دخلت وجهها بعدها بعلامات الضرب وعينها محوطه بلون بنفسجي مخضه سمعنا صوت بيبي سليمه صاحت على ضحى وهو هسه بس لا تقعدي تحكي وياي على موضوع شهد شنو شبيها شهد هسه خلي اروح البيبي واحكي لكم وشبيها شهد طلعت ضحى وشي ما قاعده تبدل ملابس بس كانت صافنة بغير عالم هدى اللي ماخذ عقلك يتيهنا بي احكي شلونك اليوم بالمستشفى شو سويتي وقولي لي التقيتي بصاحبنا الحجر في اليوم لولا ما سكت اليوم داومت وكنت شايله هم الممرضات والدكاتره اذا شافوني ايش راح يخلصني من اسئلتهم وصدق ما اول دخلت لحد ما طلعتهم على فرد السؤال هاي شنو صاير بيك وانا اجاوبهم قعدت من الدرج هدى عافيه درج ايش قد تمنيناه ظلم وشهدناه عليه بالزور وما اتفاجأ إذا بيوم أقعد الصبح ما ألقاه منو هذا الدرج المقعود من كل واحد فيكم عنده مصيبة ذبح على راس الدرج أي شيء مكم بعد تحمدوني على السلامة قالت باشا بشغلي إنما شيئا لم يكن الأمور طبيعية وكل شيء تمام بس بابا صديقتي الوحيدة ما شفتها سألت المرضى قالوا وراحت للقاطع مالتها بحالة طارئة رحت للمرضى الأقدم وأخذت منها فايل قطاع اليوم صادفت نفس قطاع الإثعفت
ملفات كلها ورحت أقرأ التقرير الصحي الخاص بليث. شفت خاتمين عليه واليوم راح يكتبوا له تسجيل خروج ويطلع من المستشفى وما أعرف إيش بيه. ضجت في الرقم، موقفه وياي المفروض أرتاح بخروجه. أخذت الفايل ورحت الغرفة، دقيت الباب. أخذت الفايل ورحت لغرفة ليث ودقيت الباب ودخلت. سلمت على الدكتور وليث بس بدون ما أحط عيني بعين ليث، لأن حلف الدين قسم ما أنطيه مجال وأي فرصة يتواصل وياي بيها وياي. الدكتور للشيومة هاي شنو شبيها عينك؟ دنقيت وصار شعبي القصير على عيني وحكيت بصوت ناس. الدكتور وقعت من درج أو هو لك بابا غير تاخذين بالك؟ زين ما راحت عينك، يلا الحمد لله على سلامتك، اخذي مني الفايل. وقعد يتناقش ويا ليث. كنت منتظر الدكتور يخلص حتى اشيل الكانونه من وري. بعد كان كل ساعة واحد من اقارب ليث يدخل علينا وهو يقول لهم انتظروني برا بعد لحد يدخل خلي الدكتور يشوف شغله. سديت الباب ووقفت يم الدكتور اللي قاعد يفتح بالضماد ويحكي. شوف استاذ ليث، ترى جرحك بعد ما شفه ولازم بالضماد بين فترة وفترة تبدله حتى تتجنب التهاب الجرح خصوصا عند منطقة الكتف، هذا أكثر جرح تعبنا وياه. كانت إصابته كلش خطرة. خلص الدكتور الفحص وقعد يرجع الضمان. ليث دكتور إذا تقدر خلي ست شيماء تبدلي الضمان من جديد، حد هاي ما مرتاح بيها، أحس بيها ضابة على زندي وكتفي. التفت الدكتور يلا شيماء عطفي عليه وبدلي الضماد. خطية قبل لا يطلع من المستشفى صار دكتور. طلع الدكتور وأخذت الأدوات وقعدت أحضرهم حتى أعدل الضمان. اقتربت منه ممكن تنزع التيشيرت ليث لحظة، ترى ضمادي ما بيه شي، بس اتخذت من الضمان حجة حتى أحكي وياك. رفعت راسي بدون ما أحكي. ليث شيماء منو مسوي بيك هالشكل؟ مو شغلك، هذا الشي ما يخصك. تدرين من ما داومت يوم ثاني بالمستشفى قلت هاي بس خافت وراح تبطل من وراي، بس هسه من شفتك عرفت اكو سبب ورا غيابك. بس قليلي منو سوى بيك هالشكل؟ درت وجهي عنه وشهق. شيماء شعرك ليش قصته؟ احكي رحمة على والديك اعصابه تلفت، ما راح اعوفك تريحين تقليلي منو سوى بيك هالشكل. يلا ارتاح. وقعت من الدرج. يا الله هسه اقدر اطلع. درت وجهت اطلع، ما حسيت الا هو لزمني من زندي وجبني حيل. شهقت من الخوف. هد ايدي لا اصرخ. احكي وياي عدل منو سوى بيك هالشكل وليش قصيتي شعرك؟ ترى لا ولا عبالك تعبر علي سالفة وقعتي من الدرج. ترى انا ضابط واعرف الضربة مو من الوقعة، والاثر موجود بعينك مال ضربة البوكس مو مال الوقعة من الدرج. اترك ايدي. منو حضرتك وبصفتك شنو جاي تحقق وياه؟ نترت ايدي وانا كلي ارجف. كانت عيونه تحكي بيهم شي غريب عكس نظراته بذاك اليوم. شي ما انا لازم احكي وياك بس مو مال اقعد احكي وياك بالمستشفى. تقدرين تنطيني رقم نقالك حتى اتواصل وياك لان الحكي اللي اريد احكي وياك ضروري. اسفة ما انطي رقمي، ترى انا باستطاعتي اجيب رقم نقالك واطلعه من جوا القاع، بس حبيت استأذن منك تعطيني اياه برضاتك. كنا نحكي ودخلت علينا رباب. كانت دايرة وجهي. رباب شنو شو تأخرتي؟ كنت ادور عليك. قال بغرفة استاذ ليه راح يطلع اليوم. قلت اجي اسلم عليه قبل لا يطلع واشوف شيماء. تفتت عليها وهي شافتني وشهقت بخوف. عزل عزاني ولجها شنو مسوي بيك ابوك الشفية؟ من الله يكسر ايده. رفعت راسي حتى اتلاحق. رباب كافي بعدين نحكي لا تدوخين الاستاذ ليث. وطلعينه بسوالف تعبانة وراه طلع. ليث يا رباب كمل شوي ابوها ما بيشي، بس قبل يومين اتصلت علي شيماء وطلبت اجازة مرضية وقعدت رباب تحكي للمقتل كل الاستاذ ليث اللي اشغل براسنا تحقيق. رباب التفتت عليه بس ما ادري مسوي بيك هالشكل. يمه شلون انطى قلبه يقص شعبك الحلو. حصرتني البشير رباب. ابو سيدك كافي. كان ليث ويا كل كلمة ننطقها رباب هو يرتفع صدره العريض وينفخ. جمع عيده بربضة بانت منها عروقة. دنقت باستسلام ما ينفع اسد حلق رباب. حسيت بالذل قدامه. هدى على شنو تحسين بالذل؟ زحمة روية أمية عمرها 28 سنة يعرف بي. بابا ضربني على موت راتبي والله استحيت بس شغول عليها. رباب طلعت طلعة بدون بريك اوف. رحت قعدنا اتغدينا انا وشيماء
وقعدت أحكي لها عن البنية الجديدة اللي صار لها تقريبا يومين من انتقلت مدرستنا، بس ما صارت لي فرصة أحكي لشيماء لأن كانت بوقتها متأذية من الضربة. شيماء تبكي عنك هاي السوالف مال الشقاوة، خليك بدراستك. صار الليل وأنا غسلت قميص المدرسة وجيت أشرق وشيماء يمهي تحكي ويا بابا بالنقال وتبزل بها على اليسار. اليوم بس فجأة سمعنا صوت بيبي تغلط على ضحى، كان صوتها عالي. رحنا أنا وشيماء نشوف شكو. شفت ضحى قاعدة توسل البيبي وهي تبكي. شيماء بيبي شكو. اجت بيبي تجاوبها بس دق نقال بيبي وكان متصل عمو أمجد. جاوبتها هلا يمه شلونك شنو شلون هاي وقت يمه صخام وصخمني.